عليك بطرق الهدى ولا يضرك قلة السالكين، وإياك وطرق الضلالة ولا تغتر بكثرة الهالكين. يختلف، هذا هو معنى بلا شك بعلمه، ولكن هناك معية خاصة حينما يقول إن الله مع المتقين. نعم. المعية العلمية عامة تشمل، نستطيع أن نقول هو معنا بذاته. أي نعم، من غير أن يعني بنفي الحلول، مع نفي الحلول. أي بلا شك، يعني معية تليق بجلاله وعظمته عز وجل. أي نعم. جزاك الله كل خير يا شيخ، نراك إن شاء الله غدا. وأنت بخير. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن هذا العلم دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم.